السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الجديد ثم الجديد البنات، والعيد جاي إن شاء الله وبحول الله. ومعكم واحد الكبدة ملفوفة خطيرة بواحد الحشوة ما نعاودش لكم، تبعوا وغادي تعرفوا البنات شنو كاين. غادي نشدو الكبدة، غادي نشويوها، والبصلة والفلفلة حمراء والفلفلة صفراء ولا خضراء اللي عجبكم. ملي يتشواو غادي نشدوهم، غادي نقطعوهم كلشي طريفات صغيورين كما كتشوفوا، كلشي غادي نقطعهم. وغادي ندير معاهم déjà قطعت الربيع، قزبر ومعدنوس، وغنديروا التوابل البنات، التوابل كمون، قزبر، حبوب، الملحة، الابزار، وشوية ديال الحار، الشونيه مدقوقه غنديرها في الاخير. صافي هادو هما التوابل البنات. وغنديروا شوية ديال زيت العود، غير شوية، راه نسيت ما صورت، ولكن غير شوية، غير نقيطه. وغادي نحركوا كلشي البنات. الملحة بطبيعة الحال حسب الذوق. نخلطوا كلشي الخليط، ونجيبوا هذيك الشحمه تاع بولفاف، كتكون رقيقه الشبكة ديالها، غادي نفرشوها كما كتشوفوا. وغنديرو فيها هذيك الحشوه ديال الكبده البنات، ما نعاودش لكم، واحد اللذة فيها لا تقاوم. غادي نلفوها على شكل يعني مزيوده، وغنديروها تشوى على خاطرها حيت كلشي طيب. غادي نخلوها غير هذيك الشحمه غير تذوب فوق الفاخر. ايوا صافي، تقدموها مع les salades، الروز، مع اي حاجة غادي تقدموها. الصيف جاي ان شاء الله، اكله زوينة وواعره وخفيفة وغتعجب الكبير والصغير البنات. يلا نخليكم مع الفيديو ديالنا.